Voilà, donc غنحاولوا نديروا la facture ديال les 10 caisses qui n'ont pas été restituées. Donc باش غنبداو باش غنبداو les emballages non restitués, pardon. Emballages non restitués. Donc emballage non restitué. Donc دائما بالprix de consignation. Donc 10 مضروبة في 10 هي شحال؟ هي 100. Donc عندنا 100 واخا. Donc puisque قلنا البري دو كونسينياسيون اور تاكس، دونك كنحسبوا عليها التيفيا. دونك كنحسبوا التيفيا 20%. دونك غادي تعطينا شحال؟ 20. فوالا. وكنقصو دونك بيان سور كنقصو ا ديدوير لو بري دو كونسينياسيون. شحال كان عندنا البري دو كونسينياسيون؟ كان عندنا هو 100 النيت. لا هو 100 بري دو كونسينياسيون هو 100. وبالتالي كنديرو نيت ابيي. هاد المره ماشي نيت اون كونت لان ساجي دان ناشا. دونك شحال غيكون عندنا في نيت ابيي؟ غتكون عندنا غير المونطون ديال التيفيا اللي هو 20، n'est-ce pas? Donc voilà, هادي هي لا فاكتور ديالنا en ce qui concerne. Oui. ما كتبان لك الشاشة؟ لي زوطخ كتبان لكم؟ خرجي وعاودي دخلي وشوفي، ياك كتعرفي تدخلي. وخرجي وعاودي دخلي. حنا غادي نقادو. دونك هنا عندنا الطيفية بالنسبة لينا كنزيدوها، او النيط ا ديدوير بيان سور كنقصو، او ا ديدوير كنقصو. دونك كتعطينا 20. داكوغ. 100 هي البري دو كونسينياسيون. هادوك 10 ديال لي كيس اللي ما رجعناهمش، راه لونتربريز كانت ديجا مخلصه فيهم البري دو كونسينياسيون. دونك ما يمكنناش نحسبوا عليها البري دو كونسينياسيون دو فوا. دابا غادي تخلص غير الطيفيه. دابا الفورنيسور اللي باع لها غيولي كيسالها غير الطيفيه. داكوغ. دونك غادي نرجعوا دابا لافاك الجورنال ديالنا. قلنا فين هاد لوبيراسيون فين غدار؟ لا ماشي في لي زوبيراسيون ديفيرس. il s'agit d'une facture de droit في achat. غادي دار في achat كريدي، ولكن نورمالمون هنا كنظن مازال ما كريناش داك الكونت ديال achat ديال لي زومبالاج. ما عرفتش واش كريناه ولا لا. غادي نشوفو لو كونت بعدا. نشوفو او نيفو ديال البلان كونطابل شحال. 612 32. دونك فوالا. دونك 612 شحال قلتي؟ 32. 612 32 612 32 32. فوالا. achat d'emballage récupérable non identifiable. فوالا. هذا l'emballage récupérable non identifiable. دونك نرجعو اللوجيسيال ديالنا. باردون. دونك نمشيو للجورنال achat à crédit. باردون، نكريو بعد هاد الكونت. نمشيو لستركتور بلان كونطابل. دونك
اجوتيو هاد الكونت هذا، اجوتي ان نوفيل اليمون. دونك قلنا شحال؟ 612 32. دونك اش ذكروني بالاخر، اشا دومبالاج، اشا دومبالاج récupérable récupérable non identifiable. المهم على كل حال ما مانيش تكفينا. دونك فوالا هو التكرية. دونك غادي نمشيو نديرو ليكريتور ديالنا في الجورنال ديال لي زاشا اكريدي. دونك في نفس لا دات 30. دونك 30 قلنا موديل دو سيزي. الموديل دو سيزي واخا نديرو له الموديل دو سيزي ماشي مشكل. دونك نمشيو للستركتور. دونك نمشيو موديل دو سيزي. دونك نديرو نكريو الموديل ديالنا. غادي نكريوه في لي زاشا، غادي نسميوه بعدا، نسميوه مثلا emballage non restitué. Pardon, non restitué. Voilà, donc achat, code journal c'est achat. Donc واخا شنو غادي نديرو في لو جور؟ سيزي مانيوال ياك. Donc incrémentation, numéro de facture, donc saisie manuelle, référence. Donc شنو غادي نديبيتيو؟ هاد الكود 612 32. فوالا دونك نيميرو دو كونتيير غنخليه خاوي سيزي مانيوال. دونك هنايا فاكتور دافوار، دونك غادي نديرو F4 ونزيدو غير ديك فاكتور دافوار. باردون، فاكتور دو دوا فاكتور نيميرو. دونك غادي نزيدو لها غير سيزي مانيوال. دونك بالنسبة للديبي، الديبي سيزي مانيوال، دونك سيزي مانيوال. فوالا دونك بالنسبة لينا هنايا غادي نمشيو بريبيتيسيون. دونك ريبيتيسيون في لو كونت شنو غادي نديرو؟ 34 55 5. فوالا دونك 34 55 جوج. دونك هنا ريبيتيسيون ليبيلي كيما كتعرفوا يا اما ايكال ليبيلي 1 ولا ريبيتيسيون سي ماشي مشكل. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ نديرو ايكال فوالا دي بي واحد، باردون دي بي واحد مضروبة 0.2. فوالا مزيان. واخا غادي نمشيو بريبيتيسيون. دونك شنو غنكريديتيو؟ 34 13. 34 13. دونك غادي نمشيو دونك بيان سور غادي نديرو في الكريدي. شنو غادي نديرو؟ لا ماشي المونطون، نديرو سيزي مانيال ولا غادي يكون هو نفسو المونطون ديال دي بي واحد. دونك غادي نديرو ايكال دي بي واحد. دابا راكي باش كتعمي، دابا حنا رانا في السيزي في الموديل دو سيزي كنحاولو ما امكن نعمو. داكو دونك غادي نكتبو له، عطينا نفس المونطون اللي كان عندنا في دي بي واحد. واش فهمتوا هادي علاش؟
دونك دي بي واحد ونقولو له ايكال دي بي واحد. فوالا زيد شنو بقالنا؟ بقالنا الكونت 44 11 44 11 غادي نديرو فيه المونطون ديال التافية. دونك حتى هنا غادي نقدرو نقولو له دير لنا دي بي جوج. واش تفاهمنا؟ ولا نديرو ايكيليبر تري بيان. دونك يا اما دي بي جوج ولا ايكيليبر تري بيان، ولكن دونك من الاحسن نديرو ايكيليبر. من الاحسن نديرو ايكيليبر. واخا فوالا. دونك هذا الاخر. دونك الا بغيتو باردون ما عرفتش واش نسينا ما درناش شتي. دابا غادي واخا ماشي مشكل. غادي نحاول ما امكن هاد ندير لكم واحد الكابتور ديكرون باش يبقى عندكم هاد الاخر بالنسبه اللي ما عندوش، سيرتو اللي ما عندهمش اللوجيسيال. غندير لكم كابتور ديكرون باش يبقى لكم هاد الموديل هذا. داكوغ. باردون مازال ما فاليديناش ليكيليبر ياك. حنا نسينا تنفاليديو. دابا عاد نقدروا نديرو لا سيدي. دابا نقدروا نديرو لا كابتور باش تبقى عندكم. فوالا جيت على باج كورونت. لا ويلي ماشي هادي اللي بغيناها، ماشي هادي اللي بغينا. نرجعو لهنا. ها اللي بغينا غادي ناجوتيوها هنايا. دونك باردون نعاودو لا كابتور ديالنا. دونك فوالا ها هي لا كابتور باينه لكم ياك؟ باينه واضحه. فوالا. دونك دابا غادي نرجعو لللوجيسيال ديالنا. ونديرو لا سيزي ديال ليكريتور ديال. دونك غادي نمشيو قلنا فين؟ اشا غادي نمشيو للموديل دو سيزي اف 4. نستدعيو الموديل ديالنا هو اونبالاج نون ريستيتوي. دونك بالنسبه لينا في لا دائما لو 30 ماشي بطابيلاسيون. النيميرو ديال لا فاكتور ما درناش دونك نديرو مثلا 20. واخا شحال عندنا في المونطون ديال لي زومبالاج نون ريستيتوي؟ 100 ياك؟ 100. دونك غادي نفاليدي. باردون لا باردون نفاليديس. واخا بلاتي. دونك هي هاديك. هي شوف تبعو معايا من هنايا. واخا بلاتي. غادي ندير لكم لا كابتور باش تبان لكم ليكريتور اللي درنا، لان ربما هنايا ما تبان لكمش، ما بانت لكمش ليكريتور واقيلا. ها هي غادي نديرو لها لا كابتور. ندير لها لا كابتور. واخا باينه هنا. سيلفو بلي اللي عنده هاد الصداع هذا يحاول يديزاكتيفي لنا داك الميكرو، راه كيشوش علينا. دونك واش باينه لكم ليكريتور اللي ديال الجورنال؟ فوالا. دونك 612 32 ديبيتيناه ب 100. 34 55 جوج ديبيتيناه ب 20. 34 13 ب 100. 44 11 ب 20. داكوغ. دونك فوالا هادي. دابا بقات لنا واحد المسألة باش نديرو باش نشوفو هاد المسألة هادي. غادي نرجعو لهاد النيت هاد لوبيراسيون هادي. باردون. دونك هاد لوبيراسيون دونك كانت عندنا امتى كانت عندنا باش نشوف 44 11 44 11 باردون. دونك هادي هي لوبيراسيون. دونك شحال كان كيسالنا؟ لاحظوا معايا واش ما عرفتش واش كيتبان لكم. كيبان لكم هاد 12000 باردون 14266 في لو كونت 44 11.
نفس لوبيراسيون، نفس لا فاكتور. هذيك لا فاكتور اللي كان فيها لومبالاج، كان المونطون ديالها هو 14266.4. دابا نورمالمون خذوا لي كالكولاتريس ديالكم ولا لي بورطابل ولا دونك، وديروا واحد العمليه بسيطه دابا نورمالمون. ولكن غير اسمحوا لي، يعني هنا ما درناش غادي ندير واحد القضيه. غادي نزيد نضيف غادي نضيف الفورنيسور اللي تعاملنا معاه. دونك غادي نديرو هو نيت فيزيون، ما عرفتش دونك ما تفتوش حتى في الاخر، ما تفتوش. دونك ماشي مشكل، غادي نضيفو هنا وغادي نضيفو كذلك في هنايا باش نشوفو، باش نانتيروجيو هاد الكونت هذا. الهدف ديالي هو نانتيروجيو داك الكونت ونشوفو لو سولت اللي غيكون عندنا. دونك اف 01. دونك تعاملنا معاه، قلنا في هادي في الاخر. دونك غادي نمشي للجورنال ديال لي زوبيراسيون ديفيرس باردون، وغادي نشوف واش نوطيناه ما نوطيناهش. دونك حتى هنا غادي نوطيه اف 01. دونك اف 01. دونك بلاتي، دونك اون فاليدي. فوالا. دابا تبعوا معايا، غادي نتبعوا هاد لوبيراسيون من الديبي ديالها. دونك الديبي ديالها كان عندنا في الجورنال اشا. دونك شحال قلنا كان المونطون؟ 14000. ها هو قدامكم، ها هو غادي نشير له انا 14266.4. يلا سجلوا عندكم 14000، سجلوا في لي كالكيلاتريس ديالكم 14266.4. داكوغ. دونك من بعد شنو وقع؟ قلنا وقعت لا ريستيتيسيون ديال فوالا. دونك وقعت لا ريستيتيسيون نقدر نرجع لها غير هنايا. دونك نشوفها شحال كان فيها. دونك الا رجعت لهنا لا ريستيتيسيون باردون، رجعت لا ريستيتيسيون. دونك عندي في النيطون عندي كتلاحظوا 352. دونك هاد 352 غادي نقصها. دونك نقصوا 352. وفي هادوك لي زومبالاج نون ريستيتوي عندي 20. غادي نزيدها ولا نقصها؟ غنزيدوها. شحال عطاتكم؟ 13934.4. دونك دابا غادي نمشيو نانتيروجيو هاد السيد هذا ونشوفو واش لو سولد ديالو هو هذا نفسه. دونك اسبيرون اننا ما نكونوش درنا معاه شي اوبيراسيون اخرى، ولكن على كنظن رحنا درنا معاه دي زوبيراسيون. ولكن على ماشي مشكل، غادي نمشيو نانتيروجيو ونشوف. والاكثر من ذلك غادي ندير واحد القضيه اخرى كاع حنا، وندير واحد القضيه واخا نمشيو نانتيروجيو بعدا وعاد نقول لكم شنو غندير. دونك انتروغاسيون تيير. دونك غادي نجيو لهنايا، غادي نديرو اف 4 ونختارو الكونت ديالنا اللي هو هذا اف 01. دونك فوالا مزيان. يعني لاحظتوها في السولد، شوفوا السولد واش هي نفس النتيجه اللي لقيناها. هو السولد قدامكم، هو السولد. ها شوف، ها هو باش ندير لكم واحد الدائره على السولد الا ما شفتوهش. ها هو شفتوا هاد السولد هذا شحال؟ 13934. فوالا، يعني نفس داكشي اللي لقينا في لي كالكولاتريس. دونك واحد القضيه. دونك هاد المونطون هذا عقلوا عليه، هاد المونطون هذا غادي نخلصوه لهاد الفورنيسور. دونك اون فا بيي هاد الفورنيسور هذا باش نليطريو هاد لا فاكتور هادي، باش هاد لا فاكتور هادي خصنا بغيناها تليطرا ما تبقاش. داكوغ. دونك بغينا نليطريو هاد لا فاكتور. دونك عقلوا على هاد المونطون 13934. دونك غادي نخلصوه مثلا بار شيك بونكير بي بي. دونك فين غنمشيو؟ واش من جورنال غادي نمشيو للبنك. دونك غادي نديرو تريتمون سيزي دي زيكريتور. نختارو باردون، نمسحو بعدا هاد لوبيراسيون ديفيرس ونديرو الاف 4 ديالنا ونختارو البنك بي بي. فين هي لا بنك بوبيلار؟ هي هادي. دونك اوكي. دونك غادي نجي لهنا. دونك دائما قلنا في ان كونت de type trésorerie, il faut toujours commencer par le compte de contrepartie. Compte tiers, voilà, très bien.
دونك هنايا غادي نمشي غادي ندير اش من كونط. 44 44 11. وهنا في النيميرو دو كونط تيا غادي نبريسيزي بانه il s'agit de F01. فوالا. وغادي نمشي ندير مثلا هنايا شيك، باردون، نستدعي ندير الاف 4. اف 4 وندير شيك نيميرو، مثلا خلصناه باغ شيك نيميرو مثلا غي، دونك رقم اعتباطي وصافي. دونك كنمشيو، دونك غنديبيتي ولا نكريديتيو؟ نديبيتيو ياك؟ غنديبيتيو. لا كنديبيت. شنو؟ غادي نديبيتيو حنا اللي خلصنا. دونك شحال قلنا المونطون؟ 13000. 13904 فاصلة 4. فوالا هي. دونك غادي نفاليديو غادي يعطينا هو لو كونط ديال البنك اوتوماتيكمون بنفس المونطون، وغادي نفاليديو. فوالا. ولكن هنا كما كتلاحظوا ها هو ما قبلناش داك الكونتيير، دونك غادي نرجعو حنا ونأكدو عليه. غادي نقولوا له F01. راه il s'agit du client F01. ونمشيو نفاليديو ونشوفو، كنتأكدو دائما في الجورنال واش طلعت. ها هي دابا طالعه F01. دابا نورمالمون الا بغينا نليطريو شنو غنديرو؟ بغينا نليطريو هاد لوبيراسيون هادي، لان تاكدنا من انها يعني راه هاد لا فاكتور هادي راه تخلصات. بغينا نليطريوها باش ما تبقى لناش تما. دونك فين غنمشيو؟ تريتمون، انتيروغاسيون اي ليطراج، ونمشيو نديرو الكونط ديالنا. نختارو الكونط ديالنا اللي هو 44. نديرو اف 4 ونمشيو ل 44 11. 44 11. دونك غادي نفاليديو. غادي يعطينا لي زيكريتور اللي مازالين نون ليتري، وها هو عطينا الكونتيير ديالنا اللي كنقلبو عليه اللي هو F01. ها هو. دونك لا فاكتور ديالي هي هادي، هي 14000 ياك؟ هي 14266.40. دونك لي فاكتور دافوار اللي متعلقه بها كاينه هادي ديال 352. دونك كنكليكي على كونترول دائما باش كنبغي نختار. وكاينه هاد العشرين اللي هي فاكتور دو دوا ديال دوك العشرة اللي احتفظت بهم. وكاينه 13934. دونك هادو بربعه غادي يتليطراو. دونك نورمالمون فين كنكليكي دابا؟ فين غنكليكي؟ فهادي ليطري بوينتي. داكو. دونك راني غادي نكليكي عليها. دونك ها هي مشات، لاحظتوها؟ ها هي مشات. الا بغيت نشوفها شنو كندير؟ كنجي لهنا وكنختار اكريتور ليطري. اكريتور ليطري ها هي. ها هي لي زيكريتور ليطري ها هما. واش تفهمنا؟ دونك فوالا. دونك هادشي اللي كاين. دونك الا عندكم شي سؤال في هادشي هذا اللي درنا دابا، الا عندكم شي سؤال. واش عندكم شي سؤال معين؟ ما كاينش؟ Donc on va arrêter l'enregistrement. بلاتي بقاو معايا.